كنشوف واحد الإصابات تقاسو بالتهاب في الأذن، خرج لهم الدم من الأذن تاعهم من الوسطى، راه داك شوف الإطراس تاع الدم عنده ليه، وهذا واحد الفرخ ها هو تا هو من جهة الأذن ديالو شتوه، تقاس ليه هاد الجوج هادو، هاد الجوجة مع هاد الجوجة مع هذا واحد هنا، وهذا تقاس ليه غير في عينو داك الأبيض شوية التهاب في العين. هادشي كله اخوتي انا بغيت نقول لكم باش تردوا البال، هذا كله غير بايكو، وانت درت بايكو في وسط هادو ديال الفراخ هادو اللي كنقولوا قافات، درت وسط منهم بايكو على قبل الفاج. المشكله انه ما درتهمش ديك الساعه القفوز، راه درتو مده غادي تشوف داك الابيض مبقاش في عينو، راه التهاب في العين. درت مده عاد رديتهم من القفوزه دوك العلاقات، رغم ذلك ما فهمتش انهم واش حكوهم ونقراهم تما في دوك وهذا هو السبب باش صابوا ليا الذكر. الا ضرب من هنا غيبان لك انه في هذيك الاصابه. ها هي شتي في الاذن، كلهم تصابوا بالالتهاب الاذن. وإذا ردوا البال اخوتي نبايقو عندك شي واحد يدير بايقو للفراخ نتاعو، القفوزه واخا ما فيهمش الفراخ وياكم، ولكن الحمد لله كان عندي واحد الدواء ها هو خلطتو لهم، ها هو انتي بيوتيك بليس، ها هو وعطيت لهم في المشاربات، والحمد لله دابا راهم الحمد لله بداو شويه. المهم الحمد لله توقدوا، وإلا راه كانوا طايحين كاع كيفركلوا داكشي ديال انهم شتاتهم الموت الله يحفظ. دابا الحمد لله عطيتهم في المشاربه تاعهم الدواء تاعهم تقاسو كاملين، عطيتهم هاد الفريخ هادو بستة ما تقاسوش، يعني ما درت لهمش في وسط هادو، درت غير هادو اللي عندهم هادي دايره وقافه دايره. الحمد لله على كل شيء، الله يجيب الشفاء ان شاء الله على هاد الفريخات، الله يجيب الشفاء يا رب. ردوا البال اخوتي، ردوا البال المولعيه، ردوا البال.